مرحبا بيا عندكم ومرحبا بكم عندي في حلقة جديدة من بودكاست عايدة lane. انا سميتي عايدة and this is my lane. الحلقة ديال اليوم غادي تكون حلقة خاصة جدا جدا جدا، و puisque هاد 3 السيمانات اللي فاتوا ولا 4 ما كريات حتى شي حاجة وبقيت غير كن consommer، قرا كتاب هنا، تفرج في فيديو هنا، scroller من هنا، ما عطيت حتى شي حاجه، بقيت غير كناخذ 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 حتى دماغي تساتورا وتبلوكا. وانا نقول هذه هي الفرصة فين غنرجعوا نهضروا على هذا الموضوع المهم ديال ال créativité و the act of creation. الا كنتي كبنت عايشه عندك واحد المسائل كديريها في نهارك، عندك واحد الواجبات كتقضيها، كتمشي لمدرستك، كتمشي لخدمتك، مهم عندك شي حاجة كديريها في حياتك، ومع ذلك كتحسي بواحد الفراغ من الداخل، مع ذلك كتحسي باللي بحال اللي كاينه شي حاجة خاصك تكوني كديريها ولكن ما عارفاش شنو هي. في وقت الفراغ ديالك كتبقاي كتسكرولي في التليفون وكتبقاي كتفرجي في الناس الاخرين شنو كيديروا، ومن بعد فاش كتسالي مورا ساعتين ديال scrolling كتحسي براسك كالخرا، ولكن عاوتاني كتعاودي ديريها مرة اخرى ومرة اخرى ومرة اخرى، لان ما عارفه شنو ممكن ديري في هذاك الوقت، لانه واحد الوقت اللي حاسه براسك باغا تكونيكتاي مع ناس اخرين، ولكن الوسيلة اللي عندك هي داك التليفون باش تبقاي تفرجي في ناس اخرين شنو كيديروا، باش تحسي براسك somehow connected للعالم، ولكن هو واحد ال connection اللي fake شي شويه، ما كتعطيكش هذيك l'émotion اللي انت كتكوني داخله كتقلبي عليها. donc كتخرجي منها مورا ما دوزتي ساعتين 3 السوايع، وكتخرجي وكتعاودي كتحسي براسك كي الخرا، وكتلقاي راسك غير انت دخلتي كي الخرا وخرجتي كي الخرا وضيعتي 3 السوايع من نهارك. وهذا الشيء كله حيت ما دايراش pause وما جالساش وما واقفاش باش تحددي انت الاحساس اللي كتدخلي تقلبي عليه شنو هو، وكيفاش تقدري هذاك الاحساس تلبية لراسك، وتقلبي على الطرق باش تلبي لراسك هذاك الاحساس. غنبدا لكم بواحد story time صغيره. اول مرة بديت الخدمة full time، مورا ما ساليت قرايه وبديت الخدمه، وفجاة حسيت براسي بديت تنقول دابا واش صافي هذه هي الحياه؟ صافي فهمتي، زعما كاع دوك المراحل اللي خصك ديري، خصك تقراي، خصك ديري، خصك تفعلي باش تخرجي، باش تخدمي، باش ها حنا خدمنا، ايوا صافي هذه هي الحياه. زعما شنو كاين؟ شنو جاي مازال؟ ما فهمتش. جاني واحد ماشي midlife crisis، ولكن هي راه ماشي midlife، وكنحس باللي عندي واحد النقص في شي حاجة وما عارفاش كيفاش نلبية. قبل ما نبدا الخدمه، ديك الساعة انا كنت فاش كنقرا كنت كندير des activités، مثلا كنت كنرسم، كنت كندير بزاف ديال ال paintings، وكان كيعجبني الحال حيت فاش كنت كنديرهم ما كنتش كنديرهم حيت خاصني نديرهم، ما كنت كنديرهم حيت شي حاجة اللي انا باغا نديرها، فهمتي، plaisir ديالي بوحدي، واحد السويعه كتجلسيها مع راسك في الدار وكديريها. mais من بعد فاش خدمت وليت كنعكز على ديك ديال ايوا دابا نجبد ال matériel ونبدا نفرش فيه ونبدا نقاد فيه، والروينه من مورا خصك تغسلي داك الشيء، وما عنديش space خاص، فهمتي، ما عنديش واحد ستوديو ولا واحد البيت خاص غير فاش ندير داك الشيء. وكتبداي كتعكزي كيما شي امهات كيعكزوا انهم يبداو يديروا لولادهم des activités حيت ما فيها ما تجمع من موراهم، alors que هما des activités مهمين. اليوم غادي نهضروا على دوك les activités de créativité اللي نتيا كديري راسك باش تكريي شي حاجه، soit كتكريي شي حاجة غير pour le plaisir على قبل راسك، هنا غنهضروا على الاحساس اللي كيجي من مورا ما كتكريي شي حاجه، ولا كتكريي شي حاجة باش كتبارطاجيها مع ناس اخرين وكتفيدي بها ناس اخرين. mais en gros غنهضروا اليوم على the act of creation، creation of something كيف ما بغى يكون، تكوني غتكريي قفطان، تكوني غادي تكريي ما عرفت شنو painting، غتكريي اغنيه، تكوني غادي تكريي انسان، تنوضي تحملي، لا لا كنضحك، في اطار la créativité تنوضي تحملي تكريي لنا واحد ال bébé هنايا يعيش معنا في هذا العالم، لا، ولكن واحد الحاجة اللي انت كديريها par plaisir ماشي حيت خاصك ديريها. وهذا هو المشكل اللي كنطيح فيه انا، و je pense غيكونوا كيطيحوا فيه اغلب البنات. الا ما حسيناش بالضغط ديال شي واحد واقف علينا كيقول لنا خصك ديري هاد القضيه، الا شي حاجة غير for fun، for pleasure، كنحسوا براسنا فهمتي ماشي ضروريه. وانا عاد استوعبت من ديك الساعة باللي لا، راها ضروريه. راه ضرورية for me as a person to thrive، ضرورية لشخصيتي، ضرورية لاحاسيسي، ضرورية للسعادة ديالي، ضرورية باش نكون انسانه متوازنه. هادشي كله ضروري. C'est vrai que الحياة الضروريات فيها هي الاكل والشرب باش ما تموتش، هي مثلا تخدم باش تجيب فلوس باش تعيش. هادو ضروريات ما كنكروهمش. وإلا حنايا عندنا le privilège ان هاد الضروريات déjà حنايا متوفرين عندنا، راه كاينين ضروريات اخرين من الدرجة الثانية اللي كتكريي فينا احساس زوين، وذاك الاحساس الزوين كنعاودو نكريوه حنا في ناس اخرين. وهذا راه حتى هو واجب علينا حنا كبنات، واجب علينا حنا كناس اننا نحسو به، اننا نعيشوه. وشنو اللي كيقتل هذا الاحساس اننا ما نعيشوش؟ العجز، العجز ديال باش نوض نقلب على واحد ال hobby اللي غادي تنفعني، العجز ديال انني ودابا نوض وقلب وسير ولبس حوايجك باش تمشي دير ديك l'activité، ولا تهزها باش دير، ولا خصك توجد ليها ولا. Alors que من بعد كتلقاي راسك دوزتي ساعتين ما بين تيك توك وانستغرام في scrolling، وهذيك الساعتين دازت طايره وما استفدتي منها حتى شي حاجه. زعما الداخل ديالك ما استفدش من شي حاجه، غير عند بالك كترتاحي فيها. راه كنقولوا انا نرتاح شي شوية نشد التليفون، alors que هو راه ما كيريحش. راه لا عقلك كيرتاح، لا قلبك كيرتاح، لا احساسك، لا nervous system ديالك كيرتاح. البارح انا لاحظتها، وباش نكون صريحه معكم، هاد la période اللي غبت فيها ما صورتش حلقه لانني I was doing a lot of that shit. بكل صراحة I was doing a lot of that. ومن بعد I realized باللي انا جالسة دابا كنستهلك بزاف ديال الحاجات، وبكثرت ما انا كنستهلك بكثرت ما انا ما كنفرحش، بكثرت ما انا كنستهلك بكثرت ما انا ما كنفرحش. وماشي ما كنفرحش حيت كنستهلك، of course راه في كاع الايامات كنستهلكوا شوية د انستغرام، شوية تيك توك، شوية ديال يوتيوب. Déjà انا بعدا محددة لراسي السوايع، donc عارفه راسي ما كنفوتهمش. ولكن شنو اللي دار ليا الفرق؟ اللي دار ليا الفرق هو انني فاش كنكون انا كنكريي، واخا كنستهلك حتى انا كنكريي، ما كنحسش بها خايبه. ولكن فاش تنجلس ما كنديرش داكشي اللي normalement انايا كيعجبني نديرو وكنبقى غير كنتفرج، كنولي متفرجه في العالم. احساس خايب، احساس خايب انك تكوني غير متفرجه وماشي نتيا نازله لل terrain وكتلعبي. حيت في الاخر قد ما جلستي وبديتي كتفرجي، زعما على عند بالك غتستافدي، غنتفرج باش نستافد، باش ملي نجي نهبط اللعب نكون واجده. ولكن راه ما غادي، عمرك ما غتكوني واجده، عمرك ما غادي تكوني واجدة باش تنوضي تكريي داكشي اللي انت باغا تكرييه. كيف ما بغا يكون كتوجدي وانت كديري فيه، عمرك وعمرك عمرك عمرك ما غادي توجدي وانت كتسناي، وعمرك ما يتهيأ لك ولا يتخيل لك باللي غادي توجدي راسك مزيان باش ملي تنزلي تكريي لينا شي حاجة غادي تكوني top فيها، وما غاديش يجيك داك ال cringe، وما غاديش الناس يضحكوا عليك، والناس ما غيقولوش what the fuck هادي كدير. كلشي هادشي غيطرا. واخا تنوضي مثلا تقولي انا بغيت نبدا نصور، ولكن غنبدا نصور حتى نشري كاميرا واعرة ونشري كاع دوك ال equipment وندير مثلا استوديو في الدار فين غنبقى نصور، ونكون عندي شي واحد اللي غيكون كي éditer ليا، وتكون انت قبل ما تدخلي في الحاجة عندك team، وغادي تباني في شكل وغادي تباني ما عارفاش، حيت انت فعلا نيت ما عارفاش. ما كاينش واحد ال amount ديال التحضير اللي ممكن تحضري باش ديري شي حاجة اللي غادي يخليك تكوني فيها top من المرة الاولى. وانا dernièrement عاود رجعت لي ديك الفكرة ديال بغيت نرجع نرسم، وكنلقى راسي خايفة نبدا، alors que هادي حتى شي واحد ما شاد عليا فردي. خصني نوض، مثلا عندي واحد due date خصني نعطي فيه خدمه، ما كاين شي واحد كيتسنى مني انني نديرها. هادي شي حاجة باغا نديرها انا لراسي وما قادش نوض نديرها، وحاشمه من راسي حيت شحال هادي ما درتها. وشنو هو هاد الطابلو اللي غادي نرسم؟ و je pense que ما بقيتش كنعرف نرسم، ودابا الا بغيت نوض نرسم ما غاديش نعرف، وغادي غير نرون وما غادي يشدني واحد ال blocage، وديك اللوحة في الاخر غنساليها وما غاديش تعجبني، وغادي ندير غير روينه وانا دابا ما فياش. بزاف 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 ديال الهضرة اللي ما عندها حتى شي معنى. وكيبقى فيا الحال اكثر فاش كنلقى راسي. الحاجات اللي خاصني نديرهم مثلا اللي الناس كيتسناوني فيهم، مثلا خدمة خصني نخدمها، قرايه خصني نقراها، داكشي ديال الواجبات ديالك كانسانه فعاله في المجتمع كنديرهم. هادوك كنديرهم حيت فهمتي I can't slack off، حيت كاينين حاجات مسؤوليات كيتسناوك. الا ما خدمتيش ما غتدخليش فلوس، الا ما قريتيش ما غاديش تخرجي، ما غتجيبيش داك الدبلوم اللي باغا، الا ما هادي عندك واحد les conséquences وانت ما باغاش توصلي ليهم، باغا ديري الحاجات كما خصهم يداروا. ولكن مني كتجي انك نفس هذاك ال time وال energy تانفستيها في شي حاجة اللي انت باغا ديريها، ماشي غير حيت باغا ديريها، راه هو واجب، ولكن ما كتحسي به بانه شي حاجة اساسية في الحياة حتى كتجربيها مرة وكتقطعيها وكيبان لك الفرق في راسك. كيفاش مثلا انا فاش كيكون عندي مثلا schedule ديالي، à part الخدمة اللي خصني نخدم و à part الواجبات المنزلية ديالي وداك الشيء كامل، عندي واحد الواجبات فردية خاصة بيا، باغا نصور تيك توك، باغا نصور على هاد حلقة بودكاست على هاد الموضوع، باغا ندير هادي، باغا ندير هادي، عندي editing باغا نديرو. ما تصوريش احساس الانجاز اللي كنحس به مني كندير هاد الشيء. واخا مثلا كيوصلوني des messages زوينين وكنفرح، شي بنت تقول لي او البودكاست ديالك كيعجبني، كيدير ليا، كيفعل ليا، ولكن والله ما نكذب عليكم، الاحساس top ديال السعادة اللي كنحس به ماشي فاش كيجوني هاد les messages، واخا تا هما I appreciate them بزاف بزاف، هو فاش كنسالي مثلا هاد الحلقة صورتها وساليت وكنحس بداك الاحساس ديال ال accomplishment قبل ما تنزل، بحال فاش كنت كنقرا وكنسالي امتحان وكنخرج من الامتحان فرحانة غير حيت ساليتو. ما كتقارنش ديك الفرحة ديالي فاش كنسالي الحاجة بالنتائج ديالها، واش غادي نجيب مزيان ولا ما غنجيبش مزيان. انا كنفرح فاش كنسالي الحاجه، ساليت دوزت امتحان كنفرح بغض النظر على النتائج اللي كتجي من بعد، حيت انا بالنسبة ليا I did it، صافي الدور ديالي هنا سالا، انني خدمت وقريت وحفظت ودوزت الامتحان ديالي ودرت اللي عليا وال maximum ديالي درتو. انا هنا فين كيسالي الدور ديالي وفين تنقول الحمد لله اللي عليا درتو. داكشي اللي كيجي النتائج كتجي من عند ربي، اللي عليا كنديرو والباقي كيبقى على ربي. المكتاب ديالي غادي يجيني، ما كنصدعش راسي بزاف مع النتائج وما كنبقاش دايرهم في بالي. حتى من بعد فاش كيطلعوا النقاط ما كنتش كنغياجي بزاف معاهم. ونفس الحاجة كتوقع ليا حتى فاش كنصور مثلا حلقة، كنصور مثلا هاد الحلقة كنسالي كنحس براسي oh my God I feel so good انني هاد الجلسة اللي انا دابا جالسة نهار الحد وجالسه كنصور حلقة ما فرضها عليا حتى شي واحد، ما غنتخلص منها، ما غادي تعود عليا بحتى شي منفعه directe زعما، ولكن الاحساس ما كايناش واحد المنفعة مادية ولكن واحد المنفعة معنويه، حيت انا كنشوف راسي كانسانه فاعله كندير شي حاجة اللي باغا نديرها على قبل راسي، وهي هاد الحاجة اللي كنديرها على قبل راسي هي نفسها الحاجة اللي كنديرها حتى على قبل ناس اخرين غتعود عليهم بالمنفعه، ما هي نفسها. what you create is what people receive، وفهمتي كدور واحد ال loop كتبقى كدور فيها. I create from love، people receive it from love. ولكن راه باش تجمع ال courage وتنوض دير شي حاجة اللي انت باغي دير بغض النظر على واش غادي يجيو منها نتائج ولا ما غاديش يجيو، كدير على قبل داك الاحساس اللي كتعطيك انت مع ذاتك. راه عرفتي شحال ديال ال courage كيخص فيها، عرفتي شحال ديال ال discipline كيخص فيها. مثلا الخدمة كتقدر تمشي تخدم حيت خاصك تاكل، خاصك تدخل فلوس، donc واخا ما يكونش عاجبك الحال بزاف تقدر تصبر تقول المهم كندخل فلوس، تبدل الخدمة تدخل فلوس، ديك سنة الحياه، فهمتي. الواحد كيسعى كيخدم باش يبني راسو، يبني مستقبل. ولكن ملي كتجي لهاد الحاجات كيجيوك بحال اللي راهم ثانويين، ولكن the act of creation ماشي شي حاجة ثانويه. the act of creation شي حاجة اللي من نهار ربي خلقنا هو خلقها فينا، وهو الرب ديالها، هو الرب ديال ال creation، وخلق فينا كل واحد فينا، خلق فينا واحد الحاجة لداخل، واحد need to create. كيف ما هو خلقنا حتى حنايا عندنا واحد need اننا نخلقوا شي حاجه. باش نخلقوا هذيك الحاجه، باش نوصلوا اننا نتيقوا نخلقوا واحد الحاجه، راه ما نقولش لك شحال ديال العقد خصك تخطايهم. مثلا انا. عندي واحد المشكل مني، وصراحة ما عرفتش واش مشكل ولا ماشي مشكل، mais مني كنت صغيرة ولا caractère ولا ما عرفتش، mais انا I don't like to be perceived by others، فهمتي؟ انا عمرك ما غادي تلقيني في الواجهة ديال الحاجات. انا كيعجبني ندير داكشي، فهمتي، على خاطري وراء الشاشه. ما عنديش مع ديك ديال نكون انا امام الشاشه، وما عنديش مع نبين راسي، فهمتي؟ ما كيعجبنيش نبين راسي، وكان خاصني نواجه هاد القضية ونشوف منين جات وعلاش وشنو المشكل. ولا كنتي تايقه في راسك راه ما عندكش مشكل انك تبيني راسك. normalement الا تايقه في راسك بيني راسك، ما عندكش مشكل. ولكن انا من النوع اللي ما كيعجبنيش نقول ارائي ولا ما كيعجبنيش ن partager شي حاجات، لانني ما فياش من صداع الراس، فهمتي؟ صافي، عندي داكشي كنامن به، وانت دبر راسك، امن باش ما بغيتي. ما كنبغيش نجي imposer على شي واحد شي حاجه. وكان خاصني نفهم راسي باللي انني انا فاش كن créer شي حاجة راه ما كان imposer هاش. هذا واحد الحق عند اي واحد انه ي créer شي حاجة ويحطها، عجبات الناس ما عجباتهمش، داكشي كيبقى ديالهم، داكشي كيرجع ليهم هما، ما كيرجعش ليا انا. وانا خاصني نكون مآمنه ومرتاحه مع the fact انني نقدر نحط شي حاجة اللي ما تعجبش الناس وما نتبرزطش منها، فهمتي؟ ماشي ضروري كلشي غيعجب الناس. ماشي حيت الناس ما غاديش تعجبهم غادي نوض ما غادي ندير والو غير حيت كاين risque ان بنادم ما تعجبوش شي حاجه. دائما الناس ما غاديش تعجبهم شي حاجه. وانا هاد القضية فهمتها من اول فيديو كنت درتو في تيك توك و went viral شي شويه، ولكن not in a good way. كانوا بزاف les commentaires زوينين، mais كانوا des commentaires ديال ناس من هادوك الحثالة د المجتمع اللي نتيا normalement ما كتبغي ت éviter هم في الحياة الواقعيه. انت راكي م éviter ياهم، ولكن مني كتحطي راسك في السوشيال ميديا راه ما كت éviter همش، لانهم يقدر يطلع لهم فيديو ديالك وي commenter يو لك عليه. كيفاش نتيا تقدري تحمي راسك من هذيك القضية باش بنادم واخا تقراي commentaire ما ت identifier ش معاه؟ حيت في الحياة الواقعية دوك الناس يقدر يمكن ما حتى السلام، ممكن حتى environnement واحد ما يجمعكمش، وإلا جمعكم ما تهضروش مع بعضياتكم. ولكن فاش غيجي واحد الانسان وغيعطيك تعليق، كيف ما مثلا انا الا درت واحد ال painting ودرت واحد المعرض وجاو ال critics وقالوا عليهم ما زوينينش مثلا، غادي يبقى فيك الحال، ما غيبقاش فيك الحال؟ كيفاش نتخلص من ال perception ديال الناس ليا ولا لهداك ال creative act اللي كندير، وكيفاش ال perception ديال الناس ليا ما تحبسنيش من انني ندير هداك الشيء اللي باغا ندير؟ وهذه راه واحد الحاجة اللي ما سهلاش نهائيا، حيت دابا مثلا انا كندير هذا البودكاست، لما كنديرو جنون؟ لا، راه كنديرو الناس اللي دابا جالسين كيتفرجوا فيه. كنديرو على قبل راسي، ولكن الا ما كانوش ناس كيتفرجوا فيه واش كنت غادي نبقى نديرو ولا ما غنديروش؟ ما عرفتش، يمكن ما كنتش غنبقى نديرو، حيت واخا انا كنديرو بواحد النسبة كبيرة حيت كنحس براسي مزيان ليا انا حاليا، mais هو راه en même temps كنديرو حيت كاينين ناس اخرين اللي غادي يسمعوه وغادي يتفاعلوا معايا عليه. التفاعل كيعني؟ التفاعل كيعني positif و négatif. mais قبل ما تشوفي التفاعل ديال الناس على داك الشيء ديالك، نتيا كيفاش خصك تحضري راسك لهاد القضية فاش تجي، وكيفاش ت reprogrammer راسك والتفكير ديالك باش تبداي ت créer وانتي مرتاحه، باش تبداي ت créer وانتي حاسه براسك حره كت créer كيف ما بغيتي، كيف ما قال لك الطانطو ديال دماغك، كيف ما قال لك راسك ديري شي حاجة كديريها. حيت هذاك ال act of creation قبل ما تفكري شكون غيشوفو ولا شكون غيهضر عليه ولا كيفاش الناس غيتفاعلوا عليه، whatever you create، كت créer موسيقى، كت créer ما عرفتش، كتخيطي شي حاجه، كترسمي شي حاجه، كديري فيديوهات على شي حاجه، قبل ما تفكري مثلا الناس كيفاش غادي ياخذوا، كيفاش غتكون رد الفعل ديالهم، خاصك تسولي راسك انت علاش كديريه من الاول. علاش كنديرو؟ حيت عندي واحد ال need داخلي باللي I should be doing something creative. وهاد ال need je pense عند اغلبية الناس، حيت حتى شي انسان ما كيكون متوازن وهو غير كياخذ وما كيعطيش. je pense que في القانون ديال العالم كيفاش ربي مصيبو كاين الاخذ والعطاء. عمر ما انسان كيكون فرحان غير هو وكياخد، وعمر انسان ما كيكون فرحان وهو غير كيعطي. مني كن créer شي حاجة مني وكنعطيها كنفرح قد ما كان شي واحد كي créer شي حاجة منه كيعطيها ليا. هاد ال va-et-vient خاص ضروري، كيف ما في les relations مثلا. راه ماشي انت ذكية، فهمتي، حسبتيها انت ذكية زعما انا كناخذ ما كنعطيش باش ما نتضرش، ما غتكونيش فرحانه. حيت حنا ربي كيفاش خلقنا كنفرحوا باننا نعطيو للناس وكنفرحوا من الناس كيعطيونا. ما يمكنش تفرحي بوحده بلا الاخرى. وهذا الشيء انا اللي عشتو في هاد السيمانات اللي فاتوا. مني انا ما créتش، مني انا ما خلقتش شي حاجة من عندي، ما فرحتش بداك الشيء اللي خديت. علاش؟ حيت هداك الشيء اللي كتاخد خاصك انت تعطي فيه وتعاود تاخد وتعاود تعطي وتعاود تاخد. الا بقيتي غير كتاخد، let's say مثلا في ال social media غير كتستهلكي، ما كتستافدي منه حتى حاجه، حيت ما درتيش شي حاجة انت مثلا باش تطبقي مثلا هذيك l'astuce اللي تعلمتيها. مثلا تفرجتي في شي وحده كتصيب الحرشه، تفرجتي في الفيديو، من موراه تفرجتي في وحده صيبات المسمن، من بعد تفرجتي في وحده دارت البريوات. عمرك ما نتي درتي شي حاجة من هادو اللي تفرجتي فيهم. كيتهيئ لك بانك كتعرفي ديريهم، كيتهيئ لك باللي ساهل ديريهم، كيتهيئ لك باللي نتيا صافي راكي عندك المعلومات في راسك عليهم. ولكن انك تفرجي حاجة وانك تنوضي تطبقي حاجة اخرى، انك تنوضي تصايبيهم حاجة اخرى. وهذوك ال tips كاملين اللي عطاتك هي ما غادي ينفعوا في حتى شي حاجة الا نضتي وبغيتي تنتي تجربي تصايبيها. وفاش كتقري مثلا انك بغيتي تبداي ديري شي حاجه، كيعجبك ديري ال baking، تنوضي كل مرة تصايبي كيكه، كل مرة تصايبي تشيز كيك، يصدق ما يصدقش، مرة تصايبي هادي، انك جالسة كتحاولي باش تصايبي شي حاجه، ت créer شي حاجة من العدم ما كانتش و créتيها وحطيتي من نفسك ومن روحك فيها. راه واخا يكون راه هادي كتصايب تشيز كيك والاخرى كتصايب تشيز كيك وهاديك كتصايب تشيز كيك، ولكن التشيز كيك اللي غتصايبيه انت جاي منك، من روحك، منك، من ايديك، صايبتيه بايديك بهاد الصباع، حطيتي بدوك المقادير باحساسك. واخا عندك الوصفه، ولكن راه الوصفة هي نفسها عند هذا وهذا وهذا وهذا، وكل واحد كيفاش كتخرج ليه. وهذه هي الحلاوة ديال اللمسة ديالنا حنا كبشر. اي حاجة كنقيسوها كنقيسوها بطريقة مختلفه. اي حاجة كنحطو فيها يدينا، يا غنحطو فيها حاجة زوينة منا، يا غنحطو فيها حاجة خايبة منا، المهم نحطو فيها شي حاجة منا حنا. وهذاك ال act of creation هو اللي كيخليك تعبري على شي حوايج لداخل فيك بواحد الطريقة كيخرج واخا ما تكونيش عارفه. وراه واخا تنوضي تصايبيها مسمنه، شتي مسمنه تنوضي تصايبيها، راك حطيتي فيها من احاسيس ومشاعر، واخا نتيا ما رداش البال ليها، ولكن راه حطيتي فيها منك. الا مشيتي شريتيها ماشي بحال الا صيبتيها. ضروري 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 كل وحده فينا يكون عندها واحد ال act of creation، واحد الحاجة كديرها كت créerها في نهارها ولا مثلا في ال week-end ديالها ولا شي حاجه. راه ماشي كنوضو نصايبو مسمنه حيت فينا الجوع، كنوضو نصايبو مسمنه مثلا، ما عرفتش شنو شدني على هاد l'exemple ديال المسمنه، mais حيت حنا محتاجين نصايبو شي حاجة من غير الجوع. الجوع راه ممكن تشريها. كتنوضي حيت محتاجه ت créer شي حاجه، تدخلي للكوزينه وتلقي موسيقتك وتقولي اليوم غنخترع شي حاجه، اليوم غنرسم شي حاجه، اليوم غادي نصيب شي حاجه. راه هاد الاحساس هذا ما عمرو ما غادي يجيك وانت كت scroller وانت كتشوفي ناس هما كيصايبوا حاجات. كيجيب لك الله باللي حيت انت كتفرجي فيها راك كتعيشي معاهم التجربه، ولكن راه ما كتعيشيهاش حيت ماشي انت اللي كتصايبيها. وهذاك الشيء علاش you have to be gentle with yourself. فاش تنوضي تصايبي شي حاجة ما تبقايش تقولي وانا غنصيبها وما غتصدقش ليا وشو كي خرجت ليا. ما كيهمش النتيجه، ما كتهمش، خصوصا خصوصا في البداية النتيجة ما كتهمش. نوضي ديري الحاجة غير باش ديريها، غير باش ديريها، just to have fun وانت كديريها. نساي عليك ال expectations من النتائج، نساي عليك غتصايبيها حيت غتعطيها للناس. لا، في الاول غنصايبها ما نضو هذيك المسمنه ما غاديش نديها للضياف، غنديرها غير ليا، غير غادي ندير غير على قبلي، ما كاينش شي حاجة داخله فيها الناس. من بعد فاش غتبداي تدخلي الناس في انهم حتى هما غي consommerيو داكشي اللي انت كتصايبي، كتكوني كتحطي ديك الحاجة وانت عارفه باللي satisfaction ديالك خديتيها من انك صيبتيها. Les réactions ديالهم كيوليو شي حاجة فوق الشباعه، ماشي اساسيه. انت ما كديريش داك ال act of creation على قبل ال reactions ديال الناس، واخا on the long run راه كيدخلوا دوك ال reactions وكيقدروا يخربقوا لك انت وتتنساي انت اصلا من الاساس علاش درتي ديك الحاجه، ولكن ديما خصك تبقاي تفكري راسك فيها. مثلا بزاف ديال الناس فينا كتلقاهم صعاب على راسهم. مثلا I'm so hard on myself في شي حوايج. مثلا انا كنصور هذا البودكاست وانا غن éditer يه، غادي نقول اش بقيت كنخربق، this makes absolute no sense، اش كنقول هنا، وكندخل الموضوع وكنخرج موضوع وتنقول هادي وكنقول هادي وافكاري ما مرتبينش، وواقيلا خصني نكون كنكتب سكريبت باش نعرف نهضر، وواقيلا خصني ندير هادي، و I'm pushing myself. وداك ال perfectionnisme اللي كثير غيخليك ما عمرك ما غتنوضي تهزي الكاميرا وتعاودي تصوري مثلا. Alors كيفاش كنشوف راسي، مثلا ملي كتهضر معايا مثلا شي بنت تفرجات ولا مثلا شي حد من صحابي ولا عائلتي ولا هذا، كيقول لي واو عايدة كيفاش كتقدري تجلسي وتهضري و vraiment كنحسوا بداك الشيء متسرسل متسرسل متسلسل، الافكار متسلسله، وكنحس فهمتي بحال اللي كتقولي داك الشيء مقاد. انا كنتفاجئ، كنقول بصح؟ واش بصح؟ حيت انا بالنسبة ليا بعض المرات كنتفرج وكنقول فهمتي كندخل من حاجة وكنخرج لحاجة وما I don't know if I'm making any sense. ولكن من بعد فاش كنسالي هاد التصوير كنقول oh, that was a good session، that was a good session for me personally، حيت احنا ماشي كلنا افكارنا مرتبه كيفاش كدور لينا في راسنا. وانا مثلا فاش كنهضر بحال هكا راه ما كنهضرش باش نقول لك tips and tricks how to do this and this. نقول لك واحد ديري هكا، جوج ديري هكا، ثلاثة ديري هكا. هذا ماشي هو، it's not me. وفاش كنكون كندير شي حاجة créative، اخر حاجة كنبغي نديرها هي انني نكون منظمة فيها. مثلا فاش كنكون باغا نرسم، ما كنبغيش نرسم نشد شي حاجة ونرسمها بالمسطره والقلم وب les mesures وداك الشيء، حيت انا بالنسبة ليا هذا واحد ال outlet اللي كنقدر نكون فيه 100% مرتاحة على طبيعتي، وكنبغي نشوف شنو ممكن يخرج مني غير كاحساس بلا دماغ، غير كاحساس بلا تفكير بزاف، غير كاحساس بلا الحسابات بزاف. حيت انا الحسابات بزاف وداكشي بالمسطره والقلم وداكشي كيخصو يكون مضبوط وداكشي انا كنعيشو في حياتي مثلا ال professionnelle، ما باغاش نعيشو حتى في حياتي créative ولا حياتي اللي انا دابا كندير فيها. ما باغاش، I wanna let loose، I wanna let go في هذاك ال radicalité د الامور، باغا نطلقها تسرح. هذا هو الاحساس ديالي وهذا هو نيت الاحساس اللي غادي نبغي نوصل. كل واحد كيدير شي حاجة معطيه ليه، وإلا بغيتي ديري شي حاجة غير حيت كتشوفيها دابا راها خدامه، باغا ديري شي حاجة حيت دابا راه كتجيب les vues، باغا ديري شي حاجة حيت كتجيب ال clients، كديري شي حاجة غير باش، خصك تعرفي ان كاين شي واحد اللي كيديرها من قلبه الخالص وواحد كيديرها بكل اريحية وكتجيه naturel بحال هكاك، وداكشي علاش نجحات معاه، حيت كتجيه naturellement وكيديرها naturellement وكيديرها عن حب. حتى الا كانت فيها خدمه، راه كلشي فيه الخدمه، mais هذيك الخدمة هو باغي يديرها. الناس ما كيتفرجوش في شي واحد مبزز عليه انه يدير داك الشيء. حتى حد ما كيبغي، ماشي غير التفراج، اي حاجة انك كتحسي بهذاك بنادم دايرها بزز ولا دايرها غير باش يعجب ولا دايرها غير حيت كيشوفها تمشات في بلايص اخرين. الناس كيديروا الحاجة والناس كيبغيو يسمعوا لهذاك ويستهلكوا من عند هذاك وي consommer يو هاد القضية ويشريو هاد ال painting ويشريو هاد الكتاب ويشريو هاد الجلابه، حيت فيها شي حاجه، فيها شي لمسه من داك الانسان اللي هو دارها. ولكن انا ما عارفه شنو هي اللمسة ديالي. غتعرفيها فاش غتبداي ت créer. ما كاينش شي انسان ما عندوش، ما كاينش شي انسان ما عندوش، غير انت باقا ما عارفاهاش. ما كاينش على وجه الارض، حيت ما كاينش شي واحد كيشبه شي واحد. كل واحد عنده اللمسة والبصمه ديالو الخاصه، راه كل واحد والبصمه ديالو، كل واحد l'empreinte ديالو، ما كيتشابهوش، ما كيتشابهوش. كيقول لك يديها بنينه. اشنو هي يديها بنينه؟ نفس الوصفه، يديها بنينه هي راها روحها. وهذا هو الاحساس اللي حنا كنكونوا كنقلبوا عليه، ولا اللي انا كنت كنقلب عليه، انني نكون كندير شي حاجة فيها من روحي. حيت ما تنساوش هذاك الانسان اللي غير كيستهلك وغير كياخذ، كيجيب ليه الله بانه كيجمع، بانه ذكي، انه كياخذ المعلومات، كيجمع هنا، كيقرا كتاب هنا، كيتفرج في فيلم هنا، كيت inspira من هذا المعرض هنا، كيدير هنا، كيفعل هنا. ولكن الى ما هو كان كيعطي، ما غيتكونش عنده ديك المساحة فين انه ياخذ بنفس الطريقة ويستوعب. خاصك تكون انت كتعطي شي حاجة وكت inspira من حاجات اخرين، وكدير حاجات اخرين بطريقتك، وكتشوف حاجات اخرين وكتعاود دير انت بطريقتك. الا كنتي غير كتجمع، راه كتجمع غير هكاك، بحال شي واحد كيجمع في الفلوس، لا هو كيخسرهم يفرح بهم، لا هو كي investir هم كيزيد يكبر فيهم، لا حتى شي حاجه، غير كيجمعهم وخايف عليهم. نفس الحاجة في المعلومات. داكشي علاش كيقول لك الواحد يكون عنده واحد العلم كيخصو يعطيه. وعلاش هذا غادي ينوض يعطي؟ لان سنة الحياة بحال هكاك، ربي كيفاش خلقنا، راه ماشي غير حبا في الناس. انا كنبغي نعطي العلم اللي عندي باش نفيد به البشرية حيت انا انسانه مزيانه. لا لا، راه ماشي بالضرورة غير على هاد الشيء، ولكن it's a need، هو واحد الحاجة فينا اننا حتى حنا نعطيو، كيف ما واحد الحاجة اننا ناخذو. و je pense باللي بزاف ديال الناس كيهضروا على الاخذ، كيفاش تاخذ، كيفاش تعرف، كيفاش، وما كنهضروش على العطاء. وكنشوفوا العطاء بانه شي حاجة ديال دوك الناس النيه، بنادم كيعطي نيه، ما فاهمش، هبيل، وما عارفينش ان الفوائد ديال العطاء كما فوائد الاخذ، بحال بحال، حتى واحد ما احسن من الاخر، حتى حد ما فوق من الاخر. راه كما الاخذ كما العطاء، حيت هذا فيه واحد الجوانب ما يمكنش يعطيهم لك، ما كاينش اللي غيعطيهم لك من غير هذا، وحاجات ما كاينش اللي يعطيهم لك من غير هذا. كل واحد وال domaine ديالو، كل واحد وال expertise ديالو. الاخذ فيها واحد الاحاسيس، العطاء فيها احاسيس اخرى، حتى واحد ما غيعوضهم ليك. بحال احساس حب الام ماشي هو حب الاب، ماشي هو حب شريك الحياه. كل حب مختلف على الاخر، حتى واحد ما غادي يعوض لك الاخر. وعلاش ما ساهلش انك تنوضي ت créer شي حاجه؟ حيت tellement فاش كتكوني انسانه متفرجه مستهلكه للناس، شنو كيديروا، شنو كيخرجوا، شنو كيحطوا، هذا خرج اغنية كنعطي لها التعليق، هذا خرج فيديو كنعطي ليه التعليق، هذا خرج كتاب كنقول لا ما عجبنيش هذاك ال passage، لا ما كانش خصو يكون هكا، خصو يكون هكا، هذه حطات فيديو، لا لا داك المكياج ما عليك به، ماشي شي حاجه، كيخصو يكون هكا، خصو يكون هكا. فاش كتولفي انك تكوني في واحد ال position ديال انسانه متفرجه وواحد الانسانة غير كتعطي التعاليق، صعيب تنوضي تحطي راسك انت في واحد ال position فين غادي تقدر غتفرشي بينك وبين راسك، فين غادي تجلسي غتبغي ديري انت داك المكياج ما غيصدقش ليك، فين غادي تجربي ديري ديك الكيكه ما غتصدقش ليك، فين غادي تجربي ديري ت éditer فيديو ما غاديش تعرفي ليه، فين غادي تجربي انك تخرجي اغنية غتلقاي صوتك خايب. فاش كتجلسي كتبغي ت créer شي حاجه، راه بحال كتحطي مراية قدام وجهك وكتشوفي راسك، هذاك الشيء اللي انت ما باغاش تشوفيه كتشوفيه، هذاك الشيء اللي ساهل عليك انه الناس تشوفيه كيديروه وانت تعطي تعليق، حيت انت من برا كتولي انت عارفه شنو كاين، وداك ال critique اللي فيك لداخل عارف كيفاش خاص يخرج داك ال produit اللي انت باغا ديري. ولكن حيت مازال ما مدرباش عليه، ولا مازال ما عطيتيش فرصة لراسك انك تخرجي داك الشيء اللي فيك لداخل، كينوض كيبقى واقف لك كي هذا فوق راسك، شو هذا كي جا، شو هذا ما عرفتيش ليه، شو هذا كي غيخرج، شوفي هذا كيعوج، كون درتي ضفارك برا كون خرجوا لك زوينين، شو دابا انت غخمجتيهم ما عرفتيش ليهم، شعرك كون صيبتيه في الصالون غيخرج لك زوين، شوفي دابا كي جاك مشعكك، شو كي ما صدقش ليك. وباش تحبسي هاد الدوامة هادي، خاصك تنوضي ت créer في اقرب وقت ممكن، باش تجربي انك تقولي تكوني من الجهة الاخرى، وتجربي انك تهبطي ال garde ديالك، وانك تشوفي راسك بحال اللي غتشوفي راسك عريانه، بدون فلتر، بدون حتى شي حاجه، وغادي تشوفي شنو ممكن يخرج منك، وتكوني وتعطي الخاطر لراسك بحال شي ام كتعامل مع دريري صغير ديالها وكتقولي ماشي مشكل واخا ما تعرفش ترسم، ماشي مشكل، جات زوينه، وتقولي لراسك جات زوينه، بالعكس. جات زوينه. ويلي شو كي كنا وفين ولينا، شوفي كي جات زوينة والشمس كي رسمتيها منوره. خاصك انت تولي داك الانسان لراسك، وغيبغي يخرج لك هذاك ال critique اللي يبدا يقول لك شو هذه كي خرجات، انا ماشي هكا كانت عندي في بالي، انا هكا كانت عندي في بالي وخرجت ليا هكا، وانا هادشي ما نا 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 نا. وتا تسالي وتجي تسمعي ديك الاغنية وتقولي شاد الخرا انا صوبت هذه اغنيه، هذه يسمعوها الناس، انا هذه واش هذه يديروها الناس. حيت حنا كنخلطوا، ما كنقدروش نفصلوا ما بين انا as a creative child وانا as a listener ولا انا as a perceiver، وكنبدا كنشوف في راسي بهذيك الطريقه. خاصني نخلي علاش هاد القضية ديال ال créativité ما يمكنش تقارنيها، والاحساس اللي كيجيك من موراها ما يمكنش تقارنيه بالاخذ. هاد العطاء اللي نتيا كيخرج منك ما يمكنش تقارنيه، حيت كدوزي فيه جبال ديال les émotions، جبال ديال les émotions ديال كتجلسي راسك بحال شي وليد صغير وكتقول ليه يلاه صافي دير، فهمتي، وتعطي لراسك الخاطر وتعطي لراسك الصبر باش تخرجي شي حاجة منك، وان كيفاش تشوفي ديك الحاجة اللي خرجت منك انك ما تعايريهاش، وبالعكس تقولي زوينة عادي هادي، انك تعلمي راسك تعاودي مرة اخرى وتعاودي مرة اخرى وتعاودي مرة اخرى، انك تعجبك الحاجة واخا تكون هي خريه مخريه وتقولي عجبتني حيت انا اللي درتها. بحال شي وحده كتقول لك انا لا ولدي دار هذيك الرسمة انا لالا نعلقها في الدار، وخا خايبة جات من ولدي، عرفتي هذاك ديال شكارت ولدها، هكا كتولي مع راسك انا حيت خرجت مني ومن قلبي ومن احساسي. بالعكس، وما كتشوفيش راسك انك لا خصني نديرها باش تكون aesthetically pleasing، خصني ندير الحاجة باش تكون زوينه، راه ما كيهمش. هذا هو المشكل ديال ال perfectionnisme اللي ولينا عايشين فيه. فعوض ما مثلا البنت تنوض تصيب ضفارها لراسها وتستمتع وهي كديرهم لراسها، وهي اللي كتقاد حاجتها وهي تقاد حالتها وهي تقاد شعرها وهي تصايب مكياجها، bien sûr ما غاديش يخرج لي مثلا هاد ال look هذا، ما غيخرجش كون مشيت انا عند makeup artist ولا مشيت للصالون وصايبوني من الفوق لتحت. Bien sûr هذيك professional، هذيك خدمتها، انا هذه ماشي خدمتي، انا هذه شي حاجة اللي كنديرها على قبل راسي. انا هذا واحد الحب، واحد النوع من انواع الحب اللي كنقدمه لراسي، هذا واحد النوع وفرصه من الفرص اللي كنعطي لراسي باش نتفنن ونخرج شي حاجة من احساسي، ونحط هذا اللون هنا حيت بغيتو، ونحط هذا هنا حيت بغيتو، وخرج ما خرجش، جا زوين ما زوينش، ماشي هو هذا الهدف. الهدف هو انني I allow myself to be as free as possible، بحال شي دري صغير. وداكشي علاش الا دابا الناس اللي كيسمعوا هذا البودكاست الا جلسوا وتفكروا فاش كانوا صغار، كاع دوك ال creative acts اللي كانوا كيديروا، غادي يكتشفوا باللي ما كنتي كتجوجي راسك، ما كنتي كتقولي هادشي كي غيخرج، ما كنتي كتضحكي على ديال الناس اخرين ولا واحد كيضحك لك على ديالك، ماما كتشوفك كتقول لك واو جاك زوين هادشي اللي درتي. ما عندكش هذوك العقد اللي من بعد كبرنا حتى كبرنا ولاو فينا واستوعبناهم، ما كاينينش. شحال كتكون فرحان كدير شي حاجة وانت مرتاح ما على بالكش، وهي فين ديك الحاجة كتعطي، هذيك هي فين ديك الحاجة كتضرب، هي فين ديك الحاجة كتعطي واحد النتائج زوينه، فاش ما كتكونش مسوق لهذوك النتائج، فاش كتكون كدير اللي عليك وبس، كدير داكشي اللي عندك بايدك فقط. وانا هذا هو النوع ديال الحب اللي كنطمح لاي بنت انها تحس به مع راسها، انها تعطي لراسها الفرص فين دير، فين تغلط، فين ما تعرفش، فين تجرب، فين tester، فين تكون créative، فين انها تكون حره دير شي حاجه، تجرب شي حاجه، جرب outfit جديد، نجرب نحط هذا اللون مع هذا اللون، نجرب انني ندير هذا المشطه هكا وهكا. ماشي ضروري انني ديما ندير داكشي اللي عارفه غيخرج زوين، ماشي ضروري انني نلبس اللبسه اللي عارفه هذا بان، ماشي ضروري انني ندير المشطه اللي عارفه هذا كلشي كيديرها وكتجي معاه، واخا ما تجيش معاه كيديروها كلشي donc حتى انا غنديرها. نسول راسي انا شنو عجبني، كيفاش جاتني هادي، شنو عجبني هكا ولا هكا. وهذه هي ال féminité اللي كنهضر عليها انا. خليني من هذيك ال féminité ديال هيفا وهبي وداكشي ديال داك الدلع وداكشي كامل، خليني من ال féminité. الروح ديال ال féminité هي فاش هي ال act of creation، ال act of creation، حيت حنا العيالات حنا اللي كنخلقوا الحياه، حنا اللي كان الحياة وسط منا. حنا اللي كنخلقوا حياه، حنا اللي كنهزوا دري وسط من كرشنا، حنا اللي we create. وحتى في العلاقات، شكون اللي كت créer واحد l'atmosphère في الدار؟ المراه. الدار بلا مراه ماشي دار. الدار ها هي كاينه عايش فيها غير راجل ولا كاينه فيه غير باك، راه ماشي هي فاش كتكون الام، ماشي هي فاش كتكون المراه. المراه عندها واحد الروح اخرى، كلها طاقة ديال ال créativité، كلها طاقة créativité. والبنات اللي ما م connecté ينش مع ال créativité ديالهم، واخا يكونوا beau gosse ات، واخا يكونوا زوينات، واخا يكونوا كيلبسوا ال rose، واخا هما pink وحياتهم pink و princesses من برا، ولكن كاينه واحد النوع اخر من الانوثة كتكون في كل مراة، هي الا عرفت activer ها، هي انها تكون كتخلق شي حاجه، انك كتخلقي احساس، كتخلقي environnement بغض النظر على المكان. فكرة منك، من مكونات صغيرة كتخلقي واحد ال plat في شي شكل، قلم مثلا ديال العينين غتخلقي منه look. من كنخلقوا بزاف د الحاجات زوينين. اجي نهضروا على الاحاسيس. فاش يكون عندك شي احساس positif، négatif، معصبه، مقلقه، فرحانه، حزينه، عندك خيبه امل، شي واحد قولبك، انتيا درتي شي حاجة خايبة لشي واحد وعندك احساس ديال الغضب، عندك احساس، اي احساس عندك لداخل، فاش كتخلقي لراسك واحد ال outlet فين هذاك الاحساس تخليه يولي من احساس ترجعيه product، ترجعيه شي حاجة ملموسه، راك ربحتي بواحد الجزء كبير من الحياة كاستقرار نفسي ليك انت كامرا. فاش تكوني كتعرفي كيفاش تحولي les émotions ديالك لشي حاجة physique وتخرجيهم فيها، ما تخرجيهمش في الغوات والعصاب وتنتفي شعرك. مثلا عندك physiquement، عندك شي sport كديريه كتخرجي فيه الحر ديالك، الحزن ديالك، طلع لك الدم، نتي صيبتي واحد الكيكه، مشيتي تقديتي ليها، جيتي صيبتيها، خرجتي واحد الطاقه. هذيك راه طاقة خرجات، غير حنا ما كنفهموهاش. هذيك راها طاقة خرجات. مثلا نضتي هزيتي كتاب وبديتي كتكتبي، بديتي كتكتبي، تكتبي، كتكتبي، هادوك راه احاسيس خرجتيهم في هذيك الورقه. نضتي طلقتي شي اغنية وبديتي كتشطحي عليها، هادو كلهم acts of creation، فهمتي؟ مثلا انت نضتي كاع درتي كوريغرافي ديال شي حاجه، هذاك الاحساس كون مثلا شديتيه وما عرفتي فين ديه وشديتي التليفون وبديتي كتفرجي، هذاك الاحساس كيبقى كيتفاقم من وسط منك، اولا كيتحول للغيره الناس اللي كتفرجي فيهم، ولا الحقد لهذوك الناس اللي كتفرجي فيهم، حيت هذاك الاحساس ما خرجتيهش في شي حاجه. خاصو يخرج في شي حاجة باش ما يخرجش في عباد الله. نوضي خرجي احاسيسك في شي حاجات باش ما تخرجيهمش في عباد الله وما تخرجيهمش حتى في راسك، لانهم تياكلوا منك قبل ما ياكلوا من الناس اخرين. وباش نختموا هذه الحلقة الزوينه، نبغي نشارك معكم، بالنسبة لاي بنت باغا تبدا واحد ال creative journey وما عارفاش منين تبدا وما عارفاش كيفاش تبدا وحاسه بلي عندها بزاف ديال ال blocage وما عارفاش كيفاش تحيدو، كتاب واحد، كتاب واحد. هذا الكتاب هذا قريتو شي عامين دابا، هادي عامين، فاش كنت ديك الساعة يلاه بديت تيك توك، وكنت شريتو. I didn't think much of it، حيت غير شريتو، فهمتي، كان خاصني نبدا كتاب جديد وقلت صافي غناخدو. ما تصوروش هذا الكتاب الحاجات اللي تعلمت منه وانا ما ظنه ما عالمه. عرفتي فاش ما كتكونيش عارفه انت باش حاسه ولا اصلا شنو طاري ليك، وكيجي شي واحد تيبدا كيحل معاك بشوية بشوية وانت ما فاهماش؟ هو هذا الكتاب. بالنسبة لاي واحد باغي يدير شي حاجة créative، The Artist's Way by Julia Cameron، highly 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 recommend، highly recommend. وهذا الكتاب je pense غادي نعاود نقراه بزاف المرات في حياتي، ماشي غير مرة ولكن بزاف المرات. وبهذا غادي نكونوا وصلنا للنهاية ديال هذه الحلقه. j'espère انها تكون عجباتكم وكنتمنى نشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. take care.